السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة دهب تي في. حديثنا دلوقتي عن الجندي المجهول اللي ورا صفقات نادي الاتحاد القوية جدا اللي عقدها خلال الميركاتو الشتوي. ولكن قبل ما نكمل الفيديو ونشوف مين هو الجندي المجهول اللي ورا الصفقات دي، يا ريت ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة من الزر الأحمر تحت الفيديو، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتنا، وتعملوا لايك وشير للفيديو. يلا بينا نشوف مين هو الجندي المجهول اللي ورا صفقات نادي الاتحاد خلال الميركاتو الشتوي الجاري. يلا بينا. كشفت تقارير صحفية يونانية عن دور الوكيل الفرنسي الشهير ويلي دافيلا في جلب عدد من اللاعبين المميزين إلى الدوري السعودي خلال الفترة الماضية. وأشارت صحيفة جازيتا اليونانية أن ويلي دافيلا نجح في إحضار الصربي ألكسندر بريغوفيتش إلى نادي الاتحاد السعودي قادما من نادي باوك اليوناني خلال الميركاتو الشتوي، كما سبق وكان له دورا كبيرا في جلب جاري رودريغيز أيضا لنادي الاتحاد، ليكون الصفقة الثانية التي يجلبها لعميد الأندية السعودية خلال يناير الجاري. كما كان للوكيل الفرنسي دافيلا دورا كبيرا في جلب النيجيري أحمد موسى من صفوف ليستر سيتي إلى نادي النصر، وكذلك زميله البرازيلي جوليانو الذي يعتبر أبرز اللاعبين في صفوف العالم. كما يعتبر دافيلا هو وكيل الفرنسي جوميز مهاجم فريق الهلال والذي جلبه من صفوف جلاطاسراي التركي في الصيف الماضي. جدير بالذكر أن الوكيل الفرنسي يبدو أنه قد بزغ اسمه أخيرا، كما كان له دورا كبيرا في جلب تلك الصفقات الكبرى للدوري السعودي بسبب علاقاته المميزة مع مسؤولي الأندية المحلية. ده كان ويلي دافيلا وكيل الأعمال الفرنسي، واللي كان سبب في صفقات نادي الاتحاد واقوى صفقات عقدها نادي الاتحاد، وهو الكسندر بريوفيتش المهاجم الصربي، وايضا الجناح الراس الاخضر جاري رودريغيز هو السبب في قدومهم الى نادي الاتحاد هذا الموسم. وكمان زي ما شفنا في الخبر ان كان له دور كبير في ان جوميز ياتي الى نادي الهلال، وان احمد موسى وجوليانو ياتوا الى فريق النصر في انتقالات الصيف الماضي. ده كان حديثنا عن ويلي دافيلا وكيل الأعمال الفرنسي، وقلنا نقول لكم بعض الحقائق عنه وبعض المعلومات عنه علشان هو الجندي المجهول وراء الصفقات القوية في الدوري السعودي. بالتوفيق لكل الأندية السعودية في اختيار لاعبين جيدين خلال الميركاتو الشتوي. يا ريت يكون عجبكم الفيديو، وأتمنى تدعمونا باشتراك في القناة من الزر الأحمر تحت الفيديو، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتنا، وتعملوا لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.